عاملين ايه النهارده؟ النهارده تاني يوم لينا في مرسى مطروح. تامر تعبان، عندي برد تعبان عندي كورونا مش عندي برد. والله اعلم. وانزل كده، واحنا دلوقتي رايحين البيتش وهنركب جيت سكي. وتامر سباح قوي جدا، فاستنونا في الفيديو اللي جاي مع الجيت سكي والتشاور. والله يا سلام. ده اليوم الثاني لينا في مطروح. يوم اميزنج. هنركب جيت سكي دلوقتي انا وتوتو، وانا اللي هسوق وهو ورايا. والله مستنيين الجيت سكي انا وتوتو. مساء الخير. ادعوك دلوقتي، بس يا رب ما يوقعش اللي يجيبوني في الميه. شوفوا الجيت سكي وانا مقلق. شوفوا حاجه جامده جدا. انا خايف اجري والمصحف خايف اجري. مبسوط يا ابني، مبسوط. انا مش عايز اجري على فكره عشان انا خايف على التليفون وهو عارف حاجه زي كده. وانا مبسوط جدا جدا. مبسوط جدا ان انا ما بجريش. انا ممكن دلوقتي نرجع الشط، ارجع التليفون وارجع اجري عادي جدا. وصلت وراك انا كده عادي. كده راكب ورا خالتي. لا انا عايز انزل الميه واعمل حاجات. انا هجيب كوبرو عشان كده بقى. طب تعالى اركب ورايا. تعالى. الحمد لله على السلامة مغرى. أول جولة